هذا بيتنا الجديد بتايلاند في جزيرة بوكيت وراح أعيش بيه لمدة 7 أيام. اليوم الأول استلمت غرفتي الجميلة من فندق 3 نجوم، اختاريته لأن سعره جدا بسيط وصاير بسنتر جزيرة بوكيت، وبيه كل الأشياء اللي نحتاجها من مي وقهوة، وكل يوم يجددوهن، وأكواب وغلاية، وهاي الثلاجة بعدين نتسوق ونترسها، وهذا الكنتور والقاصة، وحاطين لنا مناشف إضافية للسباحة، وهذا التيفي. تعالوا خل أشوفكم الحمام أيضا واسع. بشكل عام الفندق حلو ومريح ومو ناقصه شيء، هذا الشاور وهنا الغربية وهنا مغسلة ومراية كبيرة وكل الغسولات اللي يحتاجها النزيل. بالطابق الأرضي عندك سوبر ماركت 7-Eleven، حرفيا شنو اللي تريده تلقاه موجود، وبصفه مطعم الفندق كل يوم يقدم 3 وجبات، بس وجبه الريوق الاوبن بوفيه مجانا، وهذا كان ريوقي، وعندهم شاي وقهوه وحليب كله حار بحار، وعندهم حمايه التوست والمربات والكورن فليكس والعصاير والمي بانواعه، ومقابل الفندق اكو غسل وكوي كل يوم اودي ملابسي عليه. وبالطابق الاخير من الفندق اكو مسبح جدا نظيف وواسع، كل يوم بعد ما ارجع من الجوله انزل اسبح بيه واتفرج على الفيو من فوق. سكنت بمنطقه مزدحمه بالسيارات والناس والسياح، بس رغم هذا جوها نقي لان مليانه جبال خضراء، وبس اعبر الشارع اكو بائعه الفواكه كل يوم اشتري منها ب$3 تسوي لي سلطه فواكه تملخ، وبصفها اكو حلاقين عرب واجانب. واذا اردت اروح الاماكن بعيده ما اصعد تاكسي لان غالي، اصعد من هاي الكيات تكون ارخص، بس ما راح اصعد اليوم. الجوله مالتي مشي حتى اشوف الاماكن القريبه على سكني. هنا اكو حلبه مصارعه كل يوم تصير بيها جولات، وهذا مطعم النمور. بالنهار تشوفه مطعم عادي، بس بالليل يتحول الى ملهى. واني اتجول مريت من يم البائعين المتجولين يبيعون الفواكه والاكلات الشعبيه، بس اغلبها مو حلال ولا ريحتها تساعد انه اجربها. اليوم غدانا راح يكون برجر، وهاي الوجبه كلها من هاي البنيه الشطوره، والله عافية عليها بطلة، فتحت لها كشك والاكل مالتها حلال. بعدها رحت للساحل اقعد بمكان هادئ اشاهد الغروب واشرب كوكونات، وبس خلص الغروب بدت استعراضات النار. شنو الونسه اللي تونسناها هنا، قلبوا لك الليل نهار. والحلو بالموضوع يخلون الناس تشارك وياهم بالعابهم الناريه، وحتى الحجيه شاركت بهاي الالعاب. هي كل الالعاب امنه وحلوه، بس اكو بعض الالعاب جريئه، فحبيباتي العراقيات من تروحن قعد الراحه لا تجيبن العيد. وبعد ما خلصنا استعراضات النار شفنا مطربه تغني، وهالقد ما صوتها حلو ولا واحد مركز وياها. هذا ساحل بوتونغ، قباله اكو هوايه مطاعم عربيه واجنبيه مرتبه. اختارينا مطعم كويتي وقعدنا نتعشى انا وصديقي. شوفوا هي الجزيره حلوه وكلش عجبتني، بس لحد الان ما شفت شيء اقول عليه واو، بس ثاني يوم شفت الواو على اصوله. سوي لايك ومتابعه وشاهد الاجزاء القادمه.